تخيل أن تقضي سنوات في بناء مهارة، ثم تكتشف أن الذكاء الاصطناعي جعلها أقل قيمة، ليس لأنك فشلت، بل لأن العالم تغير. لكن هناك مهارة واحدة لا تصبح قديمة عندما يتغير العالم، بل تزداد قيمتها كلما تسارع التغيير. والسؤال الآن، ما هي؟ هناك فكرة منتشرة عندما نتحدث عن مستقبل العمل، أن المهارات إما أن تبقى أو تموت، وكأن هناك يوما معينا تستيقظ فيه وتكتشف أن مهارتك انتهت. لكن الواقع أكثر تعقيدا. المهارة غالبا لا تختفي بهذه الطريقة. الذي يتغير هو قيمتها. قد تكون المهارة مطلوبة جدا اليوم، ثم تظهر تقنية جديدة تجعل تنفيذ الجزء الروتيني منها أسرع. هنا لا تختفي المهارة بالكامل، لكن السوق يبدأ في دفع قيمة أقل مقابل الجزء الذي أصبح سهلا، وفي المقابل يبدأ في دفع قيمة أعلى مقابل الأجزاء التي أصبحت أصعب: التفكير، اتخاذ القرار، فهم المشكلة، التعامل مع الحالات الجديدة، والقدرة على استخدام الأدوات الجديدة. لذلك لا تسأل فقط هل ستختفي مهنتي؟ السؤال الأذكى هو: أي جزء من مهنتي سيصبح أقل قيمة؟ وأي جزء سيصبح أكثر قيمة؟ لأن السوق لا يدفع لك مقابل عدد الأشياء التي تعرفها. السوق يدفع مقابل المشكلة التي تستطيع حلها، والقيمة التي تستطيع إنتاجها. تخيل 3 أشخاص بدأوا حياتهم المهنية في نفس الوقت. ال3 تعلموا نفس المهارة، وال3 أصبحوا جيدين فيها. الشخص الأول قال: أنا اتقنت هذه المهارة. إذن انتهى الجزء الأصعب فتوقف عن التعلم. الشخص الثاني قال: الأداة تغيرت، سأطور مهارتي، فبدأ يتعلم تحديثات جديدة، وهذا أفضل بالتأكيد. لكن الشخص الثالث فكر بطريقة مختلفة، قال: أنا لا أريد فقط أن أطور هذه المهارة، أريد أن أعرف كيف أتعلم عندما تتغير اللعبة. لذلك عندما ظهرت أداة جديدة لم يبدأ من الصفر، وعندما تغيرت طريقة العمل لم يشعر أن مستقبله انتهى. وعندما ظهرت مشكلة لم يرها من قبل بدأ يبحث، يتعلم، يجرب، يخطئ، ثم يعيد المحاولة. الفرق بين الأشخاص ال3 ليس فقط كمية المعرفة، الفرق في علاقة كل واحد منهم بالتغيير. الأول يحاول أن يحمي مهارته، الثاني يحاول أن يطور مهارته، أما الثالث فيبني قدرة تجعله قادرا على تغيير مهارته نفسها. وهنا تبدأ فكرة مهمة جدا: أمانك المهني لا يأتي من امتلاك مهارة ثابتة، بل من امتلاك القدرة على بناء مهارة جديدة عندما تتغير الحاجة. دعونا الآن نذهب إلى السؤال الأصعب على الإطلاق. تخيل أنك استيقظت غدا واكتشفت أن البرنامج الذي بنيت عليه خبرتك لسنوات لم يعد هو الأداة الأساسية في مجالك، وأن الطريقة التي اعتدت العمل بها تغيرت كليا، وأن السوق أصبح يطلب نتيجة مختلفة تماما عما تقدمه. ماذا ستفعل حينئذ؟ هل ستقول بأسى: لقد ضاعت سنوات خبرتي هباء؟ أم ستقول بكل هدوء: حسنا، ما الذي أحتاج أن أتعلمه الآن؟ الفرق بين هاتين الجملتين أعمق بكثير مما يتخيله البعض. الجملة الأولى تربط مستقبلك وكيانك بما كنت تعرفه بالفعل، بينما الثانية تربط مستقبلك كله بقدرتك المتجددة على التعلم. وهذا هو السبب الجوهري في أن بعض الناس عندما تتغير التكنولوجيا من حولهم يشعرون بالخوف والقلق، بينما يشعر آخرون بالفضول والرغبة في الاكتشاف. الشخص الأول يرى التغيير كتهديد مباشر لاستقراره، أما الشخص الثاني فيراه مجرد مشكلة جديدة تحتاج إلى حل. والفرق هنا ليس أن الشخص الثاني يعرف التقنية الجديدة مسبقا، فهو في الغالب لا يملك أدنى فكرة عنها، لكنه ببساطة يعرف ماذا يفعل عندما لا يعرف. هو يبحث، يسأل، يجرب، يطبق، يحصل على نتيجة،
يكتشف الخطأ ثم يعيد المحاولة بكل بساطة. وهذه القدرة بالتحديد هي ما نريد أن نفهم أسرارها في بقية هذه الحلقة. لأن السؤال اليوم لم يعد ما هي المهارة التي ستبقى معي إلى الأبد، فربما لا توجد مهارة تمتلك هذه الحصانة أصلا. السؤال الحقيقي الذي يفرض نفسه الآن هو: ما الذي يجعل قدرة الإنسان على التعلم تزداد قيمة وأهمية كلما أصبح إيقاع العالم أسرع؟ إذن المشكلة الحقيقية ليست في أن العالم يتغير من حولنا، فالعالم سيتغير حتما سواء استعددنا لذلك أم لا. المشكلة هي: هل تتغير أنت معه بمرونة، أم تنتظر حتى يجبرك التغيير على ذلك بقسوة؟ وفي الجزء القادم سنذهب معا إلى السؤال الأهم: لماذا توجد قدرات معينة ترتفع قيمتها كلما تسارع الزمن؟ ولماذا لا تستطيع كل المهارات فعل ذلك؟ شكرا لمتابعتكم، لا تنسوا الاشتراك لتكملوا معنا هذه الرحلة. في الفصل السابق رأينا أن قيمة المهارة يمكن أن تتغير عندما تتغير التكنولوجيا. لكن هناك سؤال أعمق: إذا أصبحت بعض المهام أسهل، فمن الذي يحتفظ بقيمته؟ تخيل شخصين يعملان في نفس المجال. الأول ممتاز في تنفيذ مهمة محددة، يعرف الخطوات، يحفظ الأدوات، وينفذ المطلوب بسرعة. والثاني يفهم شيئا مختلفا، يفهم لماذا نحتاج هذه المهمة أصلا، يعرف المشكلة التي نحاول حلها، ويستطيع اختيار الطريقة المناسبة للوصول إلى النتيجة. عندما تظهر أداة جديدة، الشخص الأول يسأل: كيف استخدم الأداة الجديدة؟ أما الثاني فيسأل: هل هذه الأداة تستطيع أن تجعل النتيجة أفضل؟ هذا الفرق يبدو بسيطا، لكنه جوهري، لأن تنفيذ المهمة يمكن أن يصبح آليا، لكن تحديد المشكلة الصحيحة وفهم السياق واختيار الحل والحكم على النتيجة أشياء أكثر تعقيدا. ولذلك لا يكفي أن تسأل: ما المهارة التي أتعلمها؟ اسأل أولا: ما المشكلة التي أستطيع حلها بهذه المهارة؟ لأن المهارة بدون مشكلة حقيقية مجرد معرفة. أما عندما تتحول إلى نتيجة، تبدأ في صناعة القيمة. الذكاء الاصطناعي يستطيع تنفيذ أشياء مذهلة: يكتب، يحلل، يلخص، يصمم، يبرمج، ويختصر ساعات من العمل. ولذلك قد يبدو أن كل شيء أصبح قابلا للاستبدال. لكن هناك مشكلة في هذا التفكير، لأنه يتعامل مع العمل وكأنه طبقة واحدة، بينما العمل الحقيقي له طبقات. هناك طبقة اسمها التنفيذ، ماذا نفعل؟ وطبقة أعلى، التحسين، كيف نجعل ما نفعله أفضل؟ ثم طبقة أخرى، الاختيار، أي حل نستخدم أصلا؟ ثم الحكم، هل النتيجة صحيحة؟ هل تناسب الواقع؟ هل هناك خطر لم ننتبه إليه؟ ثم تأتي طبقة أعلى، الابتكار، هل نستطيع بناء طريقة جديدة لحل المشكلة؟ وهنا يحدث شيء مهم. عندما تصبح الطبقات الدنيا أسرع بسبب التكنولوجيا، لا تختفي القيمة بالضرورة، بل تنتقل إلى الأعلى. الشخص الذي كان يحصل على قيمته من تنفيذ المهمة فقط يصبح أكثر عرضة للمنافسة. أما الشخص الذي يستطيع فهم المشكلة واختيار الأداة وتقييم النتيجة وإعادة تصميم الحل، فالتكنولوجيا قد تجعله أقوى. ولهذا السؤال ليس: هل سيستخدم الذكاء الاصطناعي مهارتي؟ السؤال الأفضل: هل أستطيع استخدام الذكاء الاصطناعي لأصل إلى مستوى أعلى من القيمة؟ الآن نستطيع أن نبني الصورة كاملة. امتلاك مهارة وحده لا يضمن القيمة، لأن المهارة يمكن أن تصبح أسهل أو أسرع أو أقل طلبا. لكن عندما تستخدم المهارة لحل مشكلة حقيقية، تتحول المعرفة إلى نتيجة. وعندما تستطيع تقييم النتيجة واتخاذ القرار الصحيح، تتحول النتيجة إلى قيمة. وعندما تستطيع التكيف مع تغير الأدوات والسوق،
تتحول القيمة إلى ميزة. لاحظ التسلسل: مهارة، ثم مشكلة، ثم نتيجة، ثم حكم، ثم تكيف. هذه هي الطبقات التي تجعل الإنسان أكثر قدرة على البقاء في سوق سريع التغير. لكن هناك سؤال ناقص: كيف يصبح شخص قادرا على الانتقال من مهارة إلى أخرى؟ كيف يتعلم شيئا جديدا عندما تتغير الأدوات؟ لماذا يستطيع شخص أن يبدأ مجالا جديدا خلال أشهر، بينما يحتاج شخص آخر سنوات؟ هنا نصل إلى قلب الحلقة، لأن القيمة الحقيقية ليست فقط في المهارة التي تملكها اليوم، بل في قدرتك على اكتساب المهارة التي سيحتاجها العالم غدا. إذن نحن لا نبحث عن مهارة سحرية لا تتغير، بل نبحث عن قدرة تسمح لك بالانتقال من مهارة إلى أخرى، ومن مشكلة إلى أخرى، ومن سوق إلى سوق. والسؤال الآن أصبح أكثر تحديدا: كيف نبني هذه القدرة؟ هل التعلم نفسه يمكن أن يصبح مهارة؟ وهل يمكن تدريب الدماغ على التعلم بشكل أسرع وأفضل؟ هذا هو السؤال الذي سنبدأ في تفكيكه في الفصل الثالث. التعلم ليس موهبة، بل مهارة يمكن بناؤها. تخيل شخصين قررا تعلم المهارة نفسها. لديهما نفس عدد الساعات تقريبا، ونفس الإنترنت، ونفس الكتب، وحتى نفس الأدوات. بعد 3 أشهر، الأول يستطيع استخدام ما تعلمه، والثاني ما زال يشاهد الدروس. لماذا؟ هل الأول أذكى؟ ليس بالضرورة. هل الثاني كسول؟ ليس بالضرورة. الفرق غالبا يبدأ من شيء لا ننتبه إليه: كيف يتعلم كل واحد منهما. أحدهما يتعامل مع التعلم كاستهلاك للمعلومات. يشاهد، يقرأ، يحفظ، ينتقل إلى درس آخر، ثم يشعر أنه يتقدم لأن كمية المعلومات التي جمعها تزداد. أما الآخر فيتعامل مع التعلم كعملية بناء. يتعلم فكرة، يحاول استخدامها، يواجه مشكلة، يكتشف ما لا يعرفه، يعود إلى المعلومة، ثم يجرب مرة أخرى. ولذلك قد يقضي الشخصان ساعتين في اليوم، لكن كل ساعة لا تساوي بالضرورة نفس القيمة، لأن التعلم ليس عدد الساعات التي جلست فيها أمام الشاشة. التعلم هو ما الذي تغير في قدرتك بعد هذه الساعة. وهذه نقطة مهمة جدا، لأنك إذا ظننت أن التعلم موهبة، ستبحث عن شخص يساعدك على التعلم. أما إذا فهمت أنه مهارة، فستبدأ في السؤال: كيف أطور طريقة تعلمي نفسها؟ هناك فرق بين أن تتعرض للمعلومة، وبين أن تجعل عقلك يعمل بها. تخيل أنك تريد تعلم مهارة جديدة. المتعلم السلبي يبحث عن أفضل دورة، ثم يشاهد الدرس كاملا، يكتب الملاحظات، يشعر أنه فهم، ثم ينتقل إلى الدرس التالي. المشكلة أنه لم يجبر نفسه على استرجاع المعلومة، ولم يضعها تحت اختبار، ولم يستخدمها في موقف حقيقي. أما المتعلم النشط فيتعامل مع المعلومة بطريقة مختلفة. يتعلم جزءا صغيرا، ثم يغلق المصدر، ويحاول أن يشرح ما فهمه من ذاكرته، ثم يستخدمه في تطبيق، ثم يحصل على نتيجة. إذا أخطأ، فالخطأ ليس دليلا على أنه لا يستطيع التعلم، بل الخطأ أصبح بيانات يعرف من خلالها أين تقع الفجوة، ثم يعود ويتعلم ما ينقصه فقط، وبعدها يحاول مرة أخرى. هذه العملية تبدو أبطأ في الساعة الأولى، لكنها غالبا أقوى بكثير على المدى الطويل، لأن الهدف ليس أن تشعر أنك فهمت، بل الهدف أن تستطيع إنتاج النتيجة بدون مساعدة المصدر. وهذه هي النقلة من المعرفة إلى القدرة. إذا أردت أن تصبح متعلما أقوى، لا تبدأ بالسؤال ما أفضل دورة، ابدأ بالسؤال ما النتيجة التي أريد أن أستطيع فعلها، ثم ابني عملية التعلم حول هذه النتيجة. أولا، تعلم. خذ المعلومات التي تحتاجها. ثانيا، استرجع. أغلق المصدر وحاول استعادة ما تعلمته بنفسك. ثالثا، طبق.
استخدم المعلومة في مشكلة حقيقية. رابعا، اختبر. هل تستطيع الوصول إلى النتيجة بدون مساعدة؟ خامسا، صحح. لا تخف من الخطأ. اكتشف بالضبط أين فشلت، ثم تعلم ما تحتاجه لمعالجة الفجوة. وأخيرا، انقل. خذ ما تعلمته واستخدمه في موقف مختلف. وهنا يحدث شيء مهم. عندما تستطيع نقل المعرفة من مشكلة إلى أخرى، فأنت لم تعد تحفظ خطوات، بل بدأت تفهم المبدأ. وهذا هو الفرق بين شخص يعرف كيف ينفذ مثالا، وشخص يستطيع التعامل مع مثال لم يره من قبل. وكلما كررت هذه الدورة، تتحسن طريقة تعلمك نفسها. تبدأ في معرفة ماذا تحتاج أن تتعلم، وماذا لا تحتاج، وأين توجد نقاط ضعفك، وكيف تختبر نفسك، وكيف تنتقل من المعرفة إلى القدرة بشكل أسرع. وهنا تظهر المفارقة. المتعلم الأسرع ليس الشخص الذي يتعلم كل شيء، بل الشخص الذي يعرف ماذا يتعلم، ومتى يتوقف عن التعلم النظري ويبدأ في التطبيق. لكن يبقى سؤال مهم: هل يمكن لهذه القدرة على التعلم أن تتحول إلى ميزة حقيقية في سوق العمل؟ وهل سرعة التعلم وحدها يمكن أن تصنع فرقا اقتصاديا؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل القادم. الآن بدأنا نرى الصورة. التعلم ليس مجرد وقت تقضيه في مشاهدة المحتوى، وليس عدد الكتب التي قرأتها، وليس عدد الدورات التي أنهيتها. إنه نظام يحول المعلومة إلى قدرة إلى نتيجة، وكل مرة تحسن فيها هذا النظام، تصبح المهارة التالية أسهل في البناء. وهنا تبدأ القيمة الحقيقية، لأنك لم تعد تملك مهارة واحدة فقط، بل بدأت تملك قدرة على اكتساب المهارات. لكن هل هذه القدرة مجرد ميزة تعليمية؟ أم أنها يمكن أن تتحول إلى ميزة مهنية واقتصادية؟ في الفصل القادم سنضعها أمام السوق. تخيل أن شركة ظهرت أمامها مشكلة جديدة. لا توجد في الفريق خبرة جاهزة لحلها. أمامك شخصان: الأول لديه معلومات كثيرة، قرأ عشرات الكتب، وحصل على دورات كثيرة. والثاني ربما يعرف أقل منه، لكنه عندما ظهرت المشكلة استطاع أن يحدد ما الذي لا يعرفه، ثم بحث عن المعرفة المطلوبة، تعلمها، طبقها، اختبر الحل، وخلال فترة قصيرة أصبح قادرا على التعامل مع المشكلة. من منهما أكثر قيمة في هذه اللحظة؟ ليس بالضرورة الشخص الذي يعرف أكثر، بل الشخص الذي استطاع تحويل عدم المعرفة إلى قدرة عملية. هذه هي الفكرة التي يجب أن نفهمها عندما نقول سرعة التعلم. نحن لا نتحدث عن شخص يقرأ أسرع، ولا عن شخص يحفظ أسرع، ولا عن شخص ينهي دورة في يومين. نتحدث عن شخص يستطيع الانتقال من لا أعرف إلى أستطيع أن أفعل في وقت أقصر وبجودة مقبولة، ثم يحسن النتيجة مع المزاولة. وهنا تتحول سرعة التعلم إلى قيمة، لأن العالم لا يمنحك دائما أشهرا طويلة لتستعد. أحيانا تظهر المشكلة أولا، ثم تحتاج أن تتعلم بعدها. هناك شيء آخر يجعل القدرة على التعلم ذات قيمة. إنها لا تساعدك فقط عندما تكون مهددا بفقدان مهارة، بل تساعدك عندما تظهر فرصة جديدة. تخيل أن تقنية جديدة ظهرت في السوق. معظم الناس يرونها ثم يقولون سأتعلمها عندما تستقر، ثم ينتظرون، ثم تنتشر، ثم تصبح المنافسة أكبر، ثم يبدأون في التعلم. أما الشخص الذي بنى قدرة تعلم قوية فقد يتعامل معها بطريقة مختلفة. لا يقول هل أعرف كل شيء عنها؟ بل يسأل ما الحد الأدنى الذي أحتاج أن أعرفه لأبدأ؟ يتعلم، يجرب، يبني مشروعا صغيرا، يحصل على نتيجة، ثم يطور نفسه. هنا تصبح سرعة التعلم نوعا من سرعة الحركة. وكلما كان العالم أسرع، أصبحت القدرة على الحركة أهم، لأن الفرص نفسها لا تبقى ثابتة.
مهارة جديدة تظهر، سوق جديد ينشأ، أداة جديدة تصبح متاحة، ومشكلة لم تكن قابلة للحل قبل عام تصبح قابلة للحل اليوم. الشخص الذي يستطيع التعلم والتجربة بسرعة لديه فرصة للدخول مبكرا. لكن انتبه، هذا لا يعني أن عليك مطاردة كل ترند ولا أن تتعلم كل تقنية جديدة. بالعكس، الميزة الحقيقية هي أن تعرف متى تتعلم، ماذا تتعلم، ولماذا تتعلمه، ثم تحول التعلم إلى فعل قبل أن تضيع الفرصة. الآن نستطيع أن نضع الفكرة في صورة أبسط. التعلم وحده لا يصنع قيمة. يمكن أن تتعلم مئات الأشياء ولا تستخدم أيا منها. والتطبيق وحده لا يكفي. يمكن أن تنفذ مهمة بشكل جيد، لكنها قد لا تحل مشكلة مهمة. لذلك تبدأ القيمة عندما تجتمع عدة عناصر: تعلم، ثم تطبيق، ثم حل مشكلة حقيقية، ثم إنتاج نتيجة جيدة. عندما يحدث ذلك، تتحول المعرفة إلى قيمة. لكن هناك عنصر إضافي أصبح مهما جدا في عالم سريع التغير: سرعة التكييف. لأن النتيجة التي كانت ممتازة بالأمس قد لا تكون الأفضل غدا. والأداة التي ساعدتك اليوم قد تظهر أداة أفضل منها غدا. لذلك الشخص القوي ليس الذي يصل إلى نتيجة واحدة فقط، بل الذي يستطيع الوصول إلى نتائج جديدة عندما تتغير الظروف. وهنا تتحول القدرة على التعلم من مهارة شخصية إلى ميزة تنافسية. تخيل الآن أنك وشخص آخر تملكان نفس المهارة، لكن السوق تغير. أنت تحتاج 3 أشهر لتتعلم الطريقة الجديدة، وهو يحتاج 3 أسابيع. بعد 3 أشهر لم يعد هناك فرق في المهارة القديمة. الفرق أصبح في من استطاع الانتقال أسرع. وهذه هي النقطة التي يجب ألا تفوتنا. المستقبل لن يكون بالضرورة لمن بدأ أولا، ولا لمن يعرف أكثر اليوم. سيكون فيه أفضلية كبيرة لمن يستطيع إعادة بناء قدرته عندما تتغير اللعبة. لكن هذا يقودنا إلى سؤال عملي جدا: كيف نبني نظاما يجعل هذا التكييف متكررا؟ كيف ننتقل من شخص يتعلم عند الضرورة إلى شخص يمتلك نظاما يعيد بناء مهاراته باستمرار؟ إذن، سرعة التعلم ليست سباقا مع الآخرين، وليست محاولة لإنهاء الدورات بأسرع وقت. إنها القدرة على تحويل التغيير إلى تعلم، والتعلم إلى تطبيق، والتطبيق إلى قيمة. لكن المشكلة أن معظم الناس لا يملكون نظاما يفعل ذلك. يتعلمون عندما يخافون، أو عندما يخسرون فرصة، أو عندما تتغير وظيفتهم، ثم يتوقفون. ماذا لو كان بإمكانك بناء نظام يعمل معك باستمرار، ويجعلك قادرا على إعادة بناء مهاراتك قبل أن يجبرك السوق على ذلك؟ كم مرة قررت أن تتعلم شيئا جديدا؟ بدأت بحماس، شاهدت عدة دروس، قرأت بعض المقالات، وربما اشتريت دورة. وبعد فترة توقفت. ثم قلت لنفسك: أنا لا أملك الانضباط الكافي. لكن ربما المشكلة ليست في إرادتك أصلا. ربما المشكلة أنك بدأت بدون نظام. لم تحدد لماذا تتعلم. لم تحدد النتيجة التي تريد الوصول إليها. لم تعرف ما الذي تحتاجه فعلا، وما يمكنك تجاهله. لم تحدد كيف ستختبر نفسك، ولم تحدد ماذا ستفعل عندما تتعثر. لذلك كل جلسة تعلم تصبح قرارا جديدا: ماذا أتعلم اليوم؟ أي فيديو أشاهد؟ أي كتاب أقرأ؟ هل أبدأ دورة أخرى؟ وعندما تحتاج إلى اتخاذ عشرات القرارات، يصبح التوقف أسهل. أما النظام الجيد فيقلل عدد القرارات التي تحتاج إلى اتخاذها. عندما تظهر مهارة تحتاجها، تعرف كيف تبدأ. وعندما تصل إلى مشكلة، تعرف كيف تتعامل معها. وعندما تفشل في اختبار، تعرف ماذا تفعل بعد ذلك. لذلك لا تبني مستقبلك على الحماس.
ابن طريقة تستطيع العودة إليها حتى عندما يختفي الحماس. النظام الذي تحتاجه ليس قائمة طويلة من الكتب والدورات، إنه دورة تتكرر. تبدأ بالاكتشاف: ما الذي تغير؟ ما المشكلة الجديدة؟ وما المهارة التي قد أحتاجها؟ ثم الاختيار: لا تتعلم كل شيء، اختر ما يرتبط بهدفك ومشكلتك. بعدها التعلم: اجمع المعرفة الأساسية التي تحتاجها، لكن لا تبقى هناك طويلا. انتقل إلى التطبيق، استخدم ما تعلمته في شيء حقيقي. بعدها الاختبار: هل تستطيع تحقيق النتيجة بدون أن يمسك أحد بيدك؟ إذا كانت الإجابة لا، لا تعد إلى البداية. حدد الفجوة: ما الذي لم تفهمه؟ ما المهارة التي تنقصك؟ ثم راجع، تعلم الجزء الذي تحتاجه فقط، وأعد التطبيق. ومع كل دورة تصبح الصورة أوضح. تعرف ما تحتاجه أسرع، وتعرف ما لا تحتاجه، وتعرف أين تقع نقاط ضعفك. ثم تبدأ دورة جديدة، لكن هذه المرة أنت أفضل من الدورة السابقة. لذلك النظام الحقيقي لا يقول: تعلم هذه الأشياء 10، بل يقول: عندما تظهر حاجة جديدة، أعرف كيف أحولها إلى قدرة. هناك خطأ آخر يجعل التعلم يبدو أصعب مما هو عليه: أن تتعامل مع كل مهارة جديدة وكأنك تبدأ من الصفر. لكنك لا تبدأ من الصفر. كل شيء تعلمته سابقا يمكن أن يصبح أساسا لما بعده. عندما تتعلم كيف تبحث، ستستخدم هذه القدرة في مجال آخر. عندما تتعلم كيف تختبر نفسك، ستستخدمها في مهارة أخرى. عندما تتعلم كيف تفكك مشكلة، ستأخذ هذه الطريقة معك إلى مشكلة جديدة. عندما تتعلم كيف تستخدم أداة، لن تبدأ من الصفر عندما تظهر أداة مشابهة. هذه هي قيمة بناء نظام التعلم. أنت لا تجمع مهارات منفصلة، أنت تبني شبكة من القدرات. كل قدرة جديدة ترتبط بما قبلها، ولذلك يمكن أن يحدث شيء مثير جدا مع الوقت. في البداية تحتاج وقتا طويلا لتتعلم شيئا جديدا، ثم تبدأ في فهم طريقة التعلم نفسها، وبعد ذلك تصبح أسرع في اكتشاف المصادر، وأفضل في اختيار ما تحتاجه، وأقوى في التطبيق، وأسرع في اكتشاف أخطائك. وهنا لا تصبح فقط شخصا لديه مهارات أكثر، تصبح شخصا يستطيع إعادة بناء نفسه مهنيا. وهذه نقطة مختلفة تماما، لأن المستقبل قد يطلب منك مهارة لم تتعلمها بعد، لكنك لم تعد تخاف من ذلك السؤال، لأنك تعرف ماذا تفعل عندما لا تعرف. وهنا يبدأ النظام في تحويل التعلم من نشاط متقطع إلى قدرة تراكمية. الآن لم تعد الفكرة يجب أن أتعلم باستمرار، أصبحت أحتاج نظاما يجعل التعلم جزءا من طريقة عملي. أكتشف الحاجة، أختار المهارة، أتعلم، أطبق، أختبر، أراجع، ثم أعيد البناء. ومع كل دورة أضيف قدرة جديدة إلى ما أملكه أصلا. لكن هنا يظهر سؤال جديد: إذا كان النظام هو ما يجعل التعلم مستمرا، فماذا يحدث عندما نضيف إليه أقوى أداة معرفية ظهرت في عصرنا؟ هل يمكن للذكاء الاصطناعي أن يجعل هذه الدورة أسرع؟ أم أنه قد يجعلنا أكثر اعتمادا على الآلة وأقل قدرة على التفكير؟ هذا ما سنختبره في الفصل السادس. تخيل أنك تريد تعلم مهارة جديدة، فتفتح الذكاء الاصطناعي وتسأله: اشرح لي كل شيء، يعطيك الإجابة. تسأله: اكتب لي المشروع، فيكتبه. تسأله: حل المشكلة، فيحلها. تبدو العملية مذهلة، لكن هناك سؤال خطير: ماذا تعلمت أنت؟ إذا كان الذكاء الاصطناعي يقوم بكل العمل، فقد تحصل على النتيجة دون أن تبني القدرة. وهذا فرق جوهري، لأن الهدف من التعلم ليس فقط الحصول على الإجابة. الهدف أن تصبح قادرا على إنتاج الإجابة عندما تحتاجها.
لذلك هناك طريقتان لاستخدام أي. الأولى أي بدلا منك. أنت تسأل وهو يفكر. أنت تطلب وهو ينفذ. ومع الوقت قد تصبح أسرع في الحصول على النتائج، لكن ليس بالضرورة أقوى في إنتاجها. والثانية أي معك. تستخدمه ليشرح، ليس ليقوم بالمهمة بدلا منك. تستخدمه ليختبرك، ليعطيك مشكلة، ليناقشك، ليكشف نقاط ضعفك، وليعطيك ملاحظات. هنا يتحول الذكاء الاصطناعي من آلة إجابات إلى شريك تدريب. إذا أردت استخدام الذكاء الاصطناعي بطريقة تجعل تعلمك أقوى، غير نوع الأسئلة التي تطرحها عليه. بدل أن تقول اشرح لي الموضوع، قل اشرحه لي ثم اختبرني. بدل حل المشكلة، قل أعطني مشكلة وحاول أن تجعلني أحلها. بدل راجع هذا العمل، قل أعطني نقاط الضعف التي يجب أن أكتشفها بنفسي. يمكن أن تجعل الAI مدرسا، ويمكن أن تجعله ممتحنا، ويمكن أن تجعله شريكا للنقاش، ويمكن أن تجعله مراجعا، ويمكن حتى أن تجعله يحاكي موقفا حقيقيا. تخيل أنك تتعلم البرمجة. لا تطلب منه كتابة الكود كاملا. أعطه المشكلة. حاول أنت. ثم اطلب منه أن يختبر منطقك. أو تخيل أنك تتعلم لغة. لا تجعله يترجم كل جملة لك. اجعله يتحدث معك ويصحح أخطاءك بعد المحاولة. أو أنك تتعلم مهارة إدارية. اطلب منه أن يحاكي اجتماعا صعبا وأن تتخذ القرار. ثم اطلب منه نقد القرار. بهذه الطريقة لا يستخدم الAI لتقليل التفكير، بل يستخدم لزيادة عدد مرات التفكير والتجربة والتغذية الراجعة. وهذه نقطة مهمة جدا، لأن الإنسان كان في الماضي يحتاج إلى شخص آخر كي يتدرب معه، مدرس، زميل، مدرب، أو بيئة عمل. أما اليوم فيمكنك بناء بيئة تدريب شخصية حولك، لكن بشرط واحد: أن تبقى أنت داخل الحلقة. هناك شيء يجب أن نتذكره: الذكاء الاصطناعي ليس آلة تجعل الجميع متساويين. إنه أقرب إلى مضاعف، والمضاعف لا يصنع الأساس، هو يضخم ما تضعه أمامه. إذا كنت تتعلم وتطبق وتسأل وتختبر نفسك وتراجع أخطائك، يمكن للذكاء الاصطناعي أن يجعل هذه الدورة أسرع. يمكنه أن يعطيك شرحا في اللحظة التي تحتاجه فيها، ويمكنه أن يولد لك تدريبات، ويمكنه أن يحاكي مشكلات، ويمكنه أن يقدم لك ملاحظات، ويمكنه أن يساعدك على اكتشاف فجواتك. لكن إذا استخدمته كي لا تفكر، سيضاعف اعتمادك. وإذا استخدمته كي لا تتدرب، سيضاعف ضعفك. وإذا استخدمته كي تحصل دائما على الإجابة الجاهزة، فقد تصبح ممتازا في طلب الإجابات دون أن تصبح ممتازا في حل المشكلات. لذلك السؤال الصحيح ليس هل استخدم أي في التعلم؟ السؤال: أي جزء من عملية التعلم أريد أن أجعله أقوى باستخدام أي؟ هذه هي النقلة من أي كبديل إلى أي كمضاعف. وعندما تربطه بنظام التعلم الذي بنيناه في الفصل السابق، يصبح لديك شيء أقوى بكثير، نظام تستطيع من خلاله اكتشاف ما تحتاجه وتعلمه وممارسته واختباره، ثم استخدام أدوات الذكاء الاصطناعي لتسريع الدورة. لكن حتى هذا لا يكفي، لأن السؤال النهائي ليس كم أداة أملك، ولا كم مهارة تعلمت. السؤال: هل أصبحت قادرا على إعادة بناء نفسي عندما يتغير العالم؟ إذن الذكاء الاصطناعي لا يلغي الحاجة إلى التعلم، ربما يفعل العكس تماما، لأنه يجعل القدرة على التعلم أكثر قوة إذا عرفت كيف تستخدمه. لا تجعله يفكر بدلا منك، اجعله يساعدك على التفكير أكثر. لا تجعله يمارس بدلا منك، اجعله يعطيك فرصا أكثر للممارسة. لا تجعله يعطيك الإجابة دائما،
اجعله يساعدك على الوصول إليها، لأن الهدف ليس أن تصبح أفضل مستخدم لأداة، الهدف أن تصبح شخصا يستطيع التعلم والتكييف وإعادة بناء قدراته مهما تغيرت الأدوات. تخيل أن شركة ظهرت أمامها مشكلة جديدة، لا توجد في الفريق خبرة جاهزة لحلها. أمامك شخصان، الأول لديه معلومات كثيرة، قرأ عشرات الكتب وحصل على دورات كثيرة، والثاني ربما يعرف أقل منه، لكنه عندما ظهرت المشكلة استطاع أن يحدد ما الذي لا يعرفه، ثم بحث عن المعرفة المطلوبة، تعلمها، طبقها، اختبر الحل، وخلال فترة قصيرة أصبح قادرا على التعامل مع المشكلة. من منهما أكثر قيمة في هذه اللحظة؟ ليس بالضرورة الشخص الذي يعرف أكثر، بل الشخص الذي استطاع تحويل عدم المعرفة إلى قدرة عملية. هذه هي الفكرة التي يجب أن نفهمها عندما نقول سرعة التعلم. نحن لا نتحدث عن شخص يقرأ أسرع، ولا عن شخص يحفظ أسرع، ولا عن شخص ينهي دورة في يومين. نتحدث عن شخص يستطيع الانتقال من لا أعرف إلى أستطيع أن أفعل في وقت أقصر وبجودة مقبولة، ثم يحسن النتيجة مع المزاولة. وهنا تتحول سرعة التعلم إلى قيمة، لأن العالم لا يمنحك دائما أشهرا طويلة لتستعد. أحيانا تظهر المشكلة أولا، ثم تحتاج أن تتعلم بعدها. هناك شيء آخر يجعل القدرة على التعلم ذات قيمة، إنها لا تساعدك فقط عندما تكون مهددا بفقدان مهارة، بل تساعدك عندما تظهر فرصة جديدة. تخيل أن تقنية جديدة ظهرت في السوق، معظم الناس يرونها ثم يقولون سأتعلمها عندما تستقر، ثم ينتظرون، ثم تنتشر، ثم تصبح المنافسة أكبر، ثم يبدأون في التعلم. أما الشخص الذي بنى قدرة تعلم قوية فقد يتعامل معها بطريقة مختلفة، لا يقول هل أعرف كل شيء عنها؟ بل يسأل ما الحد الأدنى الذي أحتاج أن أعرفه لأبدأ؟ يتعلم، يجرب، يبني مشروعا صغيرا، يحصل على نتيجة، ثم يطور نفسه. هنا تصبح سرعة التعلم نوعا من سرعة الحركة، وكلما كان العالم أسرع أصبحت القدرة على الحركة أهم، لأن الفرص نفسها لا تبقى ثابتة. مهارة جديدة تظهر، سوق جديد ينشأ، أداة جديدة تصبح متاحة، ومشكلة لم تكن قابلة للحل قبل عام تصبح قابلة للحل اليوم. الشخص الذي يستطيع التعلم والتجربة بسرعة لديه فرصة للدخول مبكرا. لكن انتبه، هذا لا يعني أن عليك مطاردة كل ترند، ولا أن تتعلم كل تقنية جديدة. بالعكس، الميزة الحقيقية هي أن تعرف متى تتعلم، ماذا تتعلم، ولماذا تتعلمه، ثم تحول التعلم إلى فعل قبل أن تضيع الفرصة. الآن نستطيع أن نضع الفكرة في صورة أبسط. التعلم وحده لا يصنع قيمة. يمكن أن تتعلم مئات الأشياء ولا تستخدم أيا منها، والتطبيق وحده لا يكفي. يمكن أن تنفذ مهمة بشكل جيد، لكنها قد لا تحل مشكلة مهمة. لذلك تبدأ القيمة عندما تجتمع عدة عناصر: تعلم، ثم تطبيق، ثم حل مشكلة حقيقية، ثم إنتاج نتيجة جيدة. عندما يحدث ذلك تتحول المعرفة إلى قيمة. لكن هناك عنصر إضافي أصبح مهما جدا في عالم سريع التغير: سرعة التكييف. لأن النتيجة التي كانت ممتازة بالأمس قد لا تكون الأفضل غدا، والأداة التي ساعدتك اليوم قد تظهر أداة أفضل منها غدا. لذلك الشخص القوي ليس الذي يصل إلى نتيجة واحدة فقط، بل الذي يستطيع الوصول إلى نتائج جديدة عندما تتغير الظروف. وهنا تتحول القدرة على التعلم من مهارة شخصية إلى ميزة تنافسية. تخيل الآن أنك وشخص آخر تملكان نفس المهارة، لكن السوق تغير. أنت تحتاج 3 أشهر لتتعلم الطريقة الجديدة، وهو يحتاج 3 أسابيع.
بعد 3 أشهر لم يعد هناك فرق في المهارة القديمة. الفرق أصبح في من استطاع الانتقال أسرع. وهذه هي النقطة التي يجب ألا تفوتنا. المستقبل لن يكون بالضرورة لمن بدأ أولا، ولا لمن يعرف أكثر اليوم. سيكون فيه أفضلية كبيرة لمن يستطيع إعادة بناء قدرته عندما تتغير اللعبة. لكن هذا يقودنا إلى سؤال عملي جدا: كيف نبني نظاما يجعل هذا التكييف متكررا؟ كيف ننتقل من شخص يتعلم عند الضرورة إلى شخص يمتلك نظاما يعيد بناء مهاراته باستمرار؟ إذن، سرعة التعلم ليست سباقا مع الآخرين، وليست محاولة لإنهاء الدورات بأسرع وقت. إنها القدرة على تحويل التغيير إلى تعلم، والتعلم إلى تطبيق، والتطبيق إلى قيمة. لكن المشكلة أن معظم الناس لا يملكون نظاما يفعل ذلك. يتعلمون عندما يخافون، أو عندما يخسرون فرصة، أو عندما تتغير وظيفتهم، ثم يتوقفون. ماذا لو كان بإمكانك بناء نظام يعمل معك باستمرار، ويجعلك قادرا على إعادة بناء مهاراتك قبل أن يجبرك السوق على ذلك؟